في فيديو النهاردة هنعمل لانش باك جميلة وعملية. هستخدم خيط مكرمية قطن سمكه 2.5 مللي وإبرة 4 مللي. نفوت حوالي 2 متر من الخيط ونعمل عقدة البداية. نستخدم الخيط اللي تحت ونلفه على الإبرة بالشكل ده ونعمل سلسلة، ونشتغل 35 سلسلة مزدوجة. سلسلة عادية لارتفاع السطر، ونشتغل 35 غرزة حشو في حلقتين من حلقات السلاسل المزدوجة. سلسلة ونبدأ السطر التاني ونشتغل بغرزة الحشو الحرارية. فبدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو مع الحلقة الخلفية لسلسلة البداية وأعمل حشو. سلسلة لبداية السطر الثالث وأعمل من أول غرزة حشو حرارية. بشتغل على الحلقة الخلفية لغرزة الحشو في السطرين التاني والأول. غرزة الحشو الحرارية من أكتر الغرز اللي بتدينا نتيجة متماسكة. بنشتغلها على حلقات آخر سطرين. اشتغلت 40 سطر، كل صف من الحلقات دي هيبقى سطرين.
سلسلة واشتغل آخر سطر بغرزة سحب، بس برضه بادخل بالإبرة في حلقات آخر سطرين. أبعاد القطعة دي 22 سنتي في 18 سنتي. ونقدر نغيّر في المقاسات حسب الغرض، يعني أنا نفّذتها بالأبعاد دي لإنها هتستوعب حاجات معيّنة. دلوقتي هنشتغل غرز حشو حوالين القطعة بالكامل. على الجنب هاشتغل 20 غرزة، يعني غرزة واحدة كل سطرين. فباعمل سلسلة لارتفاع الدورة الأولى واشتغل غرزة حشو واحدة كل سطرين. وبعدين 35 غرزة حشو على سلاسل البداية من غير أي تزايد في الركن. وبعدين 20 غرزة على الجنب التاني من غير أي زيادة في الركن. وبعدين 35 غرزة فوق السطر الأخير ده. وباوصل لسلسلة البداية اللي بدأت بيها الدورة بعد ما أكون اشتغلت 110 غرزة. ولأن الغرزة اللي هنبدأ نشتغل بيها دلوقتي محتاجة عدد الغرز في الدورة يكون فردي مش زوجي، عشان كده هبدأ أول غرزة في سلسلة البداية نفسها.
فباعمل حشو في سلسلة البداية في الحلقتين، وأعلّم الغرزة دي كبداية الدورة، وفوق أول غرزة حشو أعمل حشوة عميقة، بادخل بالإبرة تحت غرزة الحشو بالشكل ده، في الغرزة اللي بعدها حشو في الحلقتين، الغرزة اللي بعدها حشوة عميقة، ونكرر. لمّا باوصل لأول غرزة حشو اشتغلتها، بيكون الدور على غرزة حشو عميقة، فباشتغل فوق الغرزة دي حشو عميقة، وحشو في الحلقتين في الغرزة اللي بعدها، وأكرر. فوق غرزة الحشو أشتغل حشوة عميقة، وفوق غرزة الحشو العميقة أشتغل حشو في الحلقتين. واشتغل بنفس الطريقة على الدوران كله، من غير ما نقفل السطور. اشتغلت 22 سطر، كان ارتفاعهم 12 سنتي. برضه نقدر نتحكم في الارتفاع حسب الغرض، وبحدد آخر غرزة في السطر فوق علامة البداية. وأقطع الخيط، وأقفل الشغل بالطريقة دي.
باشتغل قطعة بالضبط زي القاعدة، يعني بابدأها ب35 سلسلة مزدوجة واشتغل عليهم 40 سطر بغرزة الحشو الحرارية، وسطر أخير بغرزة السحب، وبابدأ ب5 سلسلة مزدوجة أشتغل عليهم 58 سطر بغرزة الحشو الحرارية أو بطول 28 سنتي. باكون حريصة أسيب طرف للخيط من الناحيتين عشان أستخدمه في الخياطة. باحدد 5 سطور يكونوا في نُص الغطا وأخيّط طرف اليد على طرف الغطا بالشكل ده. بامرّر الإبرة مسافة 6 غُرز وأخيّط السطر ال12 من اليد على الغطا بنفس الطريقة. وأكرّر الطرف التاني، وقبل ما نثبّت الغطا هنحتاج نشتغل سطرين على الشنطة الأول علشان يعادلوا ارتفاع السوستة، فهنشتغلهم بعرض 35 غُرزة. باحدد البداية والنهاية حسب الأركان، مش مع بداية السطور. باشتغل بغرزة حشو في الحلقتين. سلسلة واشتغل سطر تاني حشو في الحلقتين. أفوّت جزء لخياطة الغطا قبل ما أقطع الخيط. بس في المرحلة دي وقبل ما نثبّت الغطا بنخيّط السوستة، بنقيسها الأول بحيث تكون أطول بشوية من فتحة الشنطة. في خياطة السوستة مهم جدًا إن الغرز تكون على خط مستقيم على السوستة وبمسافات متساوية.
والخطوة دي مهمة وهي إني أقفل طرف السوستة من الناحيتين. وآخر حاجة هنخيط الغطا غرزة مع غرزة من ال35. والنتيجة لانش باك جميلة مناسبة جدًا للرحلات، وزنها خفيف رغم إنها متماسكة جدًا. اكتبوا لي رأيكم في التصميم، وشكرًا لمتابعتكم.